حكي والله أعلم بغيبه وأحكامه أنه كان واحد الملك من الملوك الكبار. هذا الملك هذا عنده وزير، ذاك الوزير عنده امرأة جميلة ذات جمال وحسن وبهاء وكمال. واحد النهار نظرها الملك، هام بالغرام ديالها وحبها حب شديد. خمم هذا الملك هذا اشنو غادي يدير، ناض كتب واحد الورق وعيط على الوزير وقال له يا وزير غادي تسافر للبلاد الفلانيه، تاخذ هذا الكتاب هذا تديه للملك الفلاني وتجيب لي رد الجواب. خدا الوزير الكتاب وسار طالب به البلاد اللي قال ليه الملك. الملك قعد حتى الليل سار طالب الدار ديال الوزير. لما وصل للدار ديال الوزير دق، حلات ليه المراه مدات عينيها تيبان ليها الملك. ايوا المراه دهشت، قبلات الارض قدامه سلمت. الملك دخل للدار، ايوا سار حتى وصل للفراش ديال الوزير وهو يقعد. خمات المراه، اش جاب الملك في هذه الساعه من الليل؟ لا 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 لا، عين الملك ما هيش، ولكني معليش خليه. دخلات رحبات بيه، فهمات المعنى ديالو لانها مراه ذكيه. لقيت اللي فاش ريحت قالت له يا ملك ايوا نوض نوجد لك شي حاجه ما تاكل. قال لها واخا، كل ما شفتي عسل. نط هاد المراه من الذكاء ديالها جابت البيض، هاد البيض على الالوان، ها احمر خضر بيض. سلقات داك البيض ودارتو في طباصل كل لون بوحدو وجابتو حطاتو ليه. ايوا قعد الملك، بدات هي كتنقي ليه في البيض وتعطيه، وعطاتو البيضه الاولى نقاتها حمراء كالها، عاودت نقات ليه بيضه خضراء مداتها ليه كالها، نقات ليه بيضه مداتها ليه كالها. والملك طلع ليه الدم من البيض، هو يدور ليها قال لي اشن هذا؟ قالت له مالو كي جاك المذاق ديالو؟ قال لي بيض بحال هادي بحال هادي بحال هادي. قالت لي وهكاك العيالات حتى هما، ها البيضة ها الكحلة ها السمرة ها هادي، ولكني كاع عيالات عامرة كلهم يحملوا ويحيضوا ويولدوا. الملك فهم راسو، اش قال؟ والله الا عار عليا، اش هاد العملة هادي عملت؟ وهو ينوض الملك خرج، ولكني كان لقيته اللي قعد شلت الخاتم ديالو وحطو تحت الوسادة. خرج الملك مشى، المراه قعدت لغد ليه جا الوزير. وملي وصل الوزير من البلاصه اللي كان فيها جا قعد على فراشو. المراه دارت سياده كتحط ليه ما ياكل ولا كذا. دا الوزير يدو تحت الوسادة تيلقى الخاتم ديال الملك. اويلي هذا خاتم الملك، اش الملك يدير هنا؟ واش جاب الملك للدار؟ الملك بينو وبين المراه شي حاجه. هاد الوزير ما باقي عارف كي يدير، هجر المراه خلاها. اليوم الاول الثاني الثالث الرابع الخامس دازت ايام، الوزير ما بقى تيقرب للمراه، والمراه تقلقت ولات كتقول الوزير دار شي مراه اخرى، دار ضرة. ما تجمعت حوايجها مشات لدارو. ملي وصلت لباها قال لي با اش كاين؟ قالت له با انا عاوق عليا مع الوزير ووقع، الوزير راه هجرني وما بقاش بغاني، وانا هاني هزيت حوايجي وجيت في حالي. قال لي قضيه هادي، انا غادي نمشي دابا للملك وغادي نشكي ليه الحال. ناض السيد خرج من تما جا للقصر، دخل على الملك قبل الارض سلم. مالك؟ وسيدي لا اله الا الله، انا عندي واحد العريسه، وهاد العريسه كانت خضراء
وكانت يا مولاي منورة وزهراء، وكانت من العراصي الجيدة. ولكن يا مولاي طلبها لي الوزير، عطيتها ليه. إوا شدها الوزير، ولكني قام بها غير شيامات، ومن بعد أيها الملك هجرها، خلاها بلا حرث بلا سقي بلا والو بلا كذا، والعرسة بدات كتدبل وبدات يا مولاي كتيبس، ما باقي عرفش كي ندير معاه. دابا سيدي الشكوى الله ليك. عيط الملك على الوزير، اش يا وزير؟ قلت له الراجل عاطيك عرسه، والعرسه كانت خضراء وكانت جيده وكذا، وانت يا فرطتي فيها وخليتيها بلا حرث بلا سقي بلا والو بلا هادي بلا هادي. الوزير فهم، قال له يا ملك، اعلم ان هاد السيد عطاني العرسه وانا قمت بها، ولكني ايها الملك في هاد الايام الاخرى ادخلت ليها ولقيت فيها الاثار ديال السبع. ايوا خافت يا مولاي من السبع لا يدير لي شي حاجه يفرسني. هو الملك تا هو فهم، اويري وقيل الخاتم ديالي تلقى، ودابا القضيه كلها عليا. هو يضو ليه الملك، شوف يا وزير، الا كان السبع دخليها راه عاد دخل وخرج، راه ما دا منها حتى حاجه، دخل ليها وعاود خرج منها بسلام، ما كاين لا هادي ولا هادي. دابا رجع للعرسه ديالك، السبع مشى بحالو وما عندك مناش تخاف منه. ايوا سيدي قال له الا كان الامر على هاد الحال وانت عرفتي السبع مشى في حالته وما دا منها والو، انا غادي نرجع للعرسه وغادي نعمل في هذاك الشيء اللي كنت كنعمل في الاول. قال له الله يهنيك، وخرج الوزير، وهذه هي الحكايه.